بسم الله الرحمن الرحيم يقرأ قول مولانا نبينا رزقنا يجم لا شكر مزنا نقرأ قول الرحمن نبينا رزقنا يجم كتب شال فرجانا شكر مزنا نقرأ قول مولانا نبينا رزقنا يمن ترجع بيتنا رجعنا الحمد لله مزنا يدرس بخلق قدر أنت بمتوكو يا أنت مزنا خنا خلقم تلوي زرقو عزيز ربي الله صلاة اللهم صل على محمد نبي الرحمة الله صلاة الجنة اللهم صل على محمد نبي الرحمة الله صلاة الجنة بنبي الأنجيل الله رحمة تملا يوم الدار الله مخلوقاته عاجب كرسي بعذاب الجنة كسبات سماء كسبات مريت أنت جنه نبي يا مجلك يا ما زنه بيت عالم ما بين الله صلاة اللهم صل على محمد عالم ما بين الله صلاة اللهم صل على محمد عالم ما بين الله صلاة رحمة جهنم جورة بواجي يمر قلقا يونس وسراجي رحمة جهنم جورة بفاكر بجن بوزنا بغكلا وقدر السلام عليكم يا أبا الفاطمة أنت مهم يا أبا الربي وإنجر جلما تعي من الجمال أنتم يا لوك خبركم يا رسما عجل الله بحمد الله صلاة الله اللهم صل على محمد عجل الله بحمد الله صلاة الله اللهم صل على محمد عجل الله بحمد الله صلاة الله نبي بانت سبب سموت خلق وانتم ينقلوا آخر أجل مدينة جبلوا تبيان تنتلتهم يمن الله فعلوا أبيتاቸው ሳትነው የማይባሉ رحمة جنة جورة دفو سماجم أسبب موقف قدر بخلقوا عججم السلام عليكم أنت الله نبي الله تتوجدم بسماء أحمد وبمدر محمد عزيز ما بحلم الله صلاة الله اللهم صل على محمد عزيز ما بحلم الله صلاة الله اللهم صل على محمد عزيز ما بحلم الله صلاة الله يدعي النبي صلى الله عليه وسلم عجلنا قرت يوم سماء مريم كيف ترجنا أسرح لشامة قدراتكم ونور يجدنا فحمد بتقديس فتسجدنا نبه الشمس رسالة جيستنا أبا يوجد الله لا تساه وأسابين السلام سنة تساسهم ستراه الله عندما ترجو مثل خلق الله يتجوى في ساعة القدرة يا غير المقدم نور الأفضلية قدم تفتر بانت سببية عندي أمال سالم مملك مولي أنبياء العيون علم عجل وان ورده وتقرب علمه عجل وان من الله صلاة جريمة اللهم صل على محمد عجل ما بعوذ الله صلاة جريمة اللهم صل على محمد عجل ما بعوذ الله صلاة جريمة رحمة من جورة مولا بخلق قدر بميكم خلان يرى جازا لك يا لا تخاف جنا فتجلان رحمة من جورة بنبي جنگر گرو كان مسلم صالي نبي نبي يكون من نصوت من نصوت وتروح غوتا سمو يا رشيد الله جنا غرا كمن غلوتا عاجز ما بهم الله اللهم صل على محمد عجل ما كان الله صلاة الله اللهم صل على محمد عجل ما كان الله صلاة الله رحمة من جورة بوحنا أنكم وجسد جوز زينوا بالقرآن يا رحمة يا أمان وأمان جنة بارحون أينك أميحان فما أرسلناك إلا رحمة للعالمين بلو يعلو آيات كرينا بشر وفجر بلا نجاة لم ينتوقتنا يوم جليا بذات نبي بانتو جوكون بسرت وعدراج ما أفربك تقول السماء قد يقرب بين قلقات عجل ما كان من الله صلاة جنة اللهم صل على محمد عجل ما كان من الله صلاة جنة اللهم صل على محمد
السلام عليكم نبينا جتان السلام عليكم نبينا جتان ذكر يا صقر علي وانجل بشتان السلام عليكم جتان محمد تجيان بلادين ذكر يا لك قالتا صارت تجازين كانتون وداسون ايزركم خلقهم وبن بيا قدرو لقدان يدلكم اللهم صل على محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ترى مجنة ولد بلد لا يقدر ينبع كيف يلا لبتهم سموه يا مكتان لا تنقل ساتا مسكال بزافتهم يتعايوان لبين يانتا جايبت يسلق الوين وجاجوا يخونا على جلما مورا على زبانو تاين كرامة جنة ورد برسول وجتا يادر سال كرامة نوصل كرامة جنة الله ورد ونبي يا بشرا میرا جازل تو في ليلة الإسراء ما في علم الله صلاة جاهلة بدوام المجيبة اللهم صل على محمد عدد ما في علم الله صلاة جاهلة بدوام المجيبة اللهم صل على محمد عدد ما في علم الله صلاة جاهلة يا الله رحمة بانت جل يا سيدي يا جليل المرسل جمال الجمال وكمال الكمال الله يمرتو كرم بعزل كرامة جنة جودة بوباين يا حوا قلقا يا جماعة بشارين كرامة جنة جودة بوجتان وكون جرقوا مجمر على خلق الوجر فقدتان كرامة جنة جودة بنادي لا يتعلى تشكر تبقون ديك موت كافر والشر السلام عليكم مزمن المجزر يكرهون يا بزا بركان الخير عدل ما في علم الله صلاة الله اللهم صل على محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله رحمة جنة جورد بوحا فذكر يا صقر التجهنة أساب نبي بين خيون جبجون جابسين አሳብና ትግረት እንዲያደረገኝ አንተና በታውን እንዴት አሳጀኝ ለቃይመታ ይደስታ ያላ መቀረብ ነው ሸሪካ የሌለው የጃይሙ ጌታ እጅጉን ይውዳደው ማለኩ የخلق መቋሚያ ንዛሙ ነፍልኩ መሪያቱ ሲወገድ እንደው ላወርት አደራሁን ነብዩን የዛለት ቀድሞም ተወርቷል ያንተም መልክና ያንተን ጃይበት በእንጅል በዘብር በሙሳ ተውራት ከና ሐደ ሰሙድ የሆነውን ስራ አንተ ተፈበረው በቁርአን ሰተራ አላህ ያውርድብህ እጅጉን ረህመት እጅጉን በረካ ሳንተ ይከተራል ነው በዛበት እንት ተረክራካ ያበየ ወዳጁ ይሰማበውን ይውላል ገበያ ሲፈድ ሲበይን ያንተማ ወዳጅ የበዛ ነው ጥርፉ ገዘበኑ ነው ኸውሱ ሙዘሪፉ ምን ያምሩ ለካው ከሪሙ ረቡ ባንተ ላይ ያንባባው ተድርቦ ተደርፎ ምን አለ ያንተ ወዳጅ እንዳሻው ቢፋሰስ ያጠፋ እንኳን የለም ተወረሰተ አለማ ቢልላ ሰላተ እንዳይነት اللهم صل على محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام يجد جاوي بلوي بنبي بقول تعالى وي كانوا نجاكهم ذوم ما ينزلكم كانوا نجاكهم ذوم ما ينزلكم يخلق زوجانه نطر ولا لهم ما نالت مخلوق تانتو يمكاكا لوجاج أساشنه ياتي متارجان كالله تراشنه فطر عمره يقوز من بها يخوص من قشاو يا رحمة يدعنا جلهم بيين يجاول لفجة جمال اللميين يا الله رحمة ورد عن طلعي بزن وقتر بوتاهم تاين يجمع ششاينا جلهم بيين يا متدرس دين بشكر يلايين عدد ما في علم الله صلاة الله اللهم صل على محمد عدد ما في علم الله صلاة الله بدوام ملك الله اللهم صل على محمد عدد ما في علم الله صلاة الله بدوام ملك الله السلام عليكم وجيته طلال حملنا تكاجي يا وانجل شكم يسأل نبره بصور بحيرا ثم مجانس نولد اليوم الآخرا من نغت كفت الغلام بسر سبات يا نبي صلوات يما زنزبت عدد ما في علم الله صلاة الله بدوام ملك الله
اللهم صل على محمد هذا جماعة الله صلاة دائمة لدعائك الله اللهم صل على محمد هذا جماعة الله صلاة دائمة من نوبة كفان قول عن مثل سبعة يا نبي صلوات يما بزعبت رحمة الناس يورد بوجايل انت ترغيتا كمهم بسم وعرف الرحيم الحمد لله نبجتاي وانبجم جزادهم كتاب الفرا يزالتا كفوت دلخ تورا يلم تبلايو يميستنابر توجدوا بكر تملاو قادر فانه يمنكاو ينبين كالكل تميماتن بكر تميم مناسل الحمد لله مسكن يدرسو يتاچن سمجم لم يمساسل بنبي منجم عارض راجم الله صلاة جائزة لله مجلا اللهم صل على محمد عاجزنا بعلم الله صلاة جائزة لله مجلا اللهم صل على محمد عاجزنا بعلم الله صلاة جائزة لما لالت قبر رجعتهم مجنا ولجهنا ونجل تجناقروا يرى أحمد مجان أجلهم ويسلم يقنا جمال لم يعين السلام عليكم جتا يا محمد رحمة يوان السلام عليكم جتا يا محمد رحمة يوان وجتا يا بسا يقلبن ترقرق يقنبارن شقوان رحمة النتالة أرجبه ما فرق للو جاين يمالكم أنقاد اللهم يمت زرت لن يقري شارك الرقر يسيشنكم تساو تغنين جمجنو انت ساو أمان قدانا نو جنة جميع درسو نبيبان تجساو انت تدرس لن قلبي حواسي هو ناينين سيشلمن جقون الله يوجد الله هو نبي يتاين فتنا غبرار لن يلجي الله عجاين جقون على كوحنا رجعتوا يفتنا على طرفة العين صلوات رحمة ورد بوجتا رجعتوا يفتنا على سماء بالليكا رحمة الناس ورد بمولان عندي أنتم أنا ولا تاين ولا تاين عهد يما يبلان كعادم بيعزوده لرحمة حيين ملكهم كرهم ونر وحنيين يغفها لك كريم صفاتتين وزوز عليك من الطارة تاكتين عاجل ما جرك إذا صلاة الله نسان اللهم صل على محمد عاجل ما جرك إذا صلاة الله نسان اللهم صل على محمد عاجل ما جرك إذا صلاة الله نسان نبيا نجانت من الله يا الله عجائب الجمالات يا حياة تقوى تزينه يا حكمة أفلك يا علم من درنه نبي جتايا ثم لكنا قبل ما يمتنا وكل ما ينقر يتوحيد وتايا معرفة وانقر أين وتنيتون قلبا يذكر إن جانت من تتعوي أقارون سر الله يكال الله بجق لا يجق بخير لا خير وجتاوي درسال سماري فاقر تتوحيد بحر يتايا ونبين رامجن نتالله ورجبه وخلق فتر بحي بميتون مجمع يزلق بانطلع نحمته مجمع يزلق بانطلع نعمته فعلته ما رزنته بزعته عابر خاتم الله صلاة جائمة لجوائم الجزاء اللهم صل على محمد عابر خاتم الله صلاة جائمة لجوائم الجزاء اللهم صل على محمد عابر خاتم الله صلاة جائمة لجوائم مريت في وجهه ويقول تناوي بكر لن يمسجدين الله ينصر ككارم سنتين رحمة الله الله رجب ويدعم يسان يا فرح ميدان وخان بويدستان السلام عليكم نبيين يا جتان ذكر الله قال تجهل بشتان رحمة الله دعينا ورجبه بقيام بخيران كل ما واجهنا ليتا زياران اي عندي جازات دنيا صلواتهم ذكر الله ادموني فجالا صبران فلتن أنتني وجدي بانتي تتجا بهولة ما غيركم نبالة تجا فلا جنيو سام يتناشي قارن لما أني وجدال تعالى وجد بكرت محمد نورن تبي بانتو جكر سراي جمرة حساسني أتنا أجمع ما يدلاش تبون تنفيدنا يدي أمنا بس يحبوا يمنا بونا في جمرة البام الله منا يانتون خبا دران لهم وربتهم يسامر مريم تيان جميلتهم عيد فاتن الله اللهم صل على محمد عيد فاتن الله صلاة الله اللهم صل على محمد
عارفنا بعلم الله صلاة جنة مليون نبي درافون شفايا لجنة كتريا لسماء بتواسب بيني وانجل سلما تنرو بزيرو بخير وادرا يكلم بسلم بالله يزن الإقرار نبي الله صالحين أسرك إني قلاقل لتماتبك ويوانجل ما بلن أخونا بنبيه نبوادود يا مولى الأول تلك الكنت متى سنفي عميل يا الله بنبيه ببارها بجهان لا تقدر بك تمت وجبك تمت عدن اللت الحمد لله رب العالمين مرحوم بجانتنا ودوانا والمؤمنين عادل ما بين الله اللهم صل على محمد عادل ما بين الله صلاة الجنة بدعاء ملك الله اللهم صل على محمد عادل ما بين الله صلاة الجنة كل من جور قلبان طلعين رحمة بانتو سلامته تقول جماعته وحشي انتباه وانا ما حشراته تقول يوجد باري يعلم قدائم جمال جمعواته يزنة سلام كرامة جنة يورد بويتا سميع البصر جمال جاو قبل جمال زنيو بر كرامة جنة يورد بويتا قريب المجب يرقو مجابا يا حضر بواب وجيتا يبجان لقبر جلما لعذاب العليم يجنة نقوك يسمن طواتالين بسنن بليسهم سمهون يمتران يغنى الملكام سب يغنى الطهران عادلنا بهم الله اللهم صل على محمد عادلنا بهم الله صلاة جائمة بدعاء مجدا اللهم صل على محمد ورجوا النبي رسول النبي جاء مولاي تشجر إسرابات سبيل الله السلام عليكم سيدي مولانا يا حكمة مفلك يا المقلانا السلام عليكم جاء محمد أحمد خير الأرباب يا خير جهنم يا رحمة الزناد السلام عليكم جاء محمد من وثقه يا رحمة الجماد السلام عليكم أحمد خير الورى يا فرامة شاو من ترارا السلام عليكم أحمد منورون كتم جبك أو مملكة وكثرون السلام عليكم وجتا ورجتا فما من يزلقوا لا تقاطعوا قبر وانجلا تلقوا كانتوا تمجنكم جتا إلى جرعتا وانجلي باسا فرنسران من وين تفهموا يعنصوا لتاسمرون وانجلي انتاسا فستوا باسمته ببحر واتاتا كان بيالك النوان جاندي نبرا سصبات ملكوا سميع البشر كل من يبرا وتانتوا بباس عرقوا إذا مالك ما ونديان تصادركم الله أجلو هالبتام زرفانكم يميكائيل وجاء جيجور الماريوكم كفو بالناقروت يملس عرقكم ملائكة يشنيو تتاطبا جيجوكم نانم تباي دركو يامتم كمالاتم تفتروا بكر تجائم وجتا حي الله يموت آزاين كرين جتا نارقوان لكل أنت أجي أنت دي أكوتنا وتجين دونا حكال عادل ما في علم الله اللهم صل على محمد عادل ما في علم الله الملك الله اللهم صل على محمد عادل ما في علم الله صلاة جائزة بدون يرى ربنا يتواب قدرة عجب ما عجبنا وآيات يعني جت نبي تزان جتوقعت بيت المقدس درس جبرائيل قاراني بيت العتيق بجنة بقلوا بنلوك براك كذا تتكل سلم ما يفرس ملائكة يشنجوا من تادرس كذا أنت توقعت بنور فرس الله قدر وشاب درس سبعاشر القردو سبعاشر كلمان يعني كل علقوت يجتالك سنة يا نبي كراما التحيات لله بلوه القال لا تقبلوها الحضرة وقرأتهم قال لنا يديك أشكالوا ليك سيعلم جتاباريهم بحياة بزقوا بوزار باجة بكبتان لكم وكذا قلتين وتتكمتم فشمك يزاكوا سيجنازتم جعلك الكلام تجعوا ثمتم بوساك إبراهيم مچندن يا نبي اندي تنترارون زقبلونا ونجهولهم بيقدرون يهون بنا بيان دابازن الله وبزان لسلتان أتفرات ينقلوا على غلتان كذا أتباملكوا بمروه بسروا بزان لجستان السلام عليكم أيها النبي ورحمة الله وبركاته بلوا على غلتان اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد
صلاة دائمة بدوام جبرائيل زيره فكم من الأيام يا ربك يقرئك السلام معنى لك مخلوق أنتن ما يذكر أنتن ما يوجه ثالثة تذكر يا الله رضا جنة من قديم الله يشان الصوت سعادة الأزل رجوني فجال بانت سمتي وصل فتعامت لمن ودزام الزلقون من الجمع تذكر لمنافقون إقراني هون وجانت المتان وجانت المتان مدينة الوزن تقاري للكان وانجل للناجي مدينة متشان أيهوني وانا تنيا لإلترار راسا بالناخذن يشالني هون وجانت زيارة يسانو قدنا جنا عرشن سيفتر وكون سيسر يتعايوا نبينا صلى الله عليه وسلم نصادراجهن مدينة سترسون سلام تاكروا لن ملكنا درسون تعيزكن يأكرون نبين تاوسون عند سوكلن بلما ساكنا زائل مؤمن ويتسون لذنا قبلونا ولا فانقبلونا ولا كلنسون كريم ستارو صبح القدسون عالم بعلم الله اللهم صل على محمد دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على محمد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام إن أنت معناته وجه النسمة وصمدنا من قد علقتهم وينبي ودن يزند إن يسوى حسن الظن سائلكم ما يكروا إن تسوى سيلم تازين كل رورهم إن تسوى سيلم الله يوجد وبزنة يعمل الله سائلون يكرم الله إذن الله الله مارهم أنت يا الله وجانج خير البرية تلك رسول الله سبب النجاة لكان من النسال أنتم كان لك جرسوا بنا وانجل تايا وانجل يبلوي تمارك يا باكا سنال مريم لك بلا هاجم تفان وانجل يزنبين يا دربي فافان لن يملا يجعلك لانتم تنسيتنا نبي ما حزنور تبلغ علينا الحمد لله شكر إدركهم عفوه يا جنال عفوه يا جنال لما نهبار على لك سبهم عاجز ما في الله صلاة الله المسلمين عن المسلمين اللهم صل على محمد عاجز ما في الله صلاة الله المسلمين عن المسلمين اللهم صل على محمد عاجز ما في الله صلاة الله المسلمين عن اكل تتعطب بطهرها وها بطر بحرها فمن يترها ومحمد لها أشانكروا حاجة يتواسبون فأنتو كل انجنا أولو مفتاشون يا الله يزنة بحر ما أشاو فأفاتهم فأنتو سمكنا ينم الطهر يركتككتهم السلام عليكم نبي عمدتهم أنتو عجل لهم ويتجمع ششايك وين قلبتهم يلوه الله وجاء جلوه الله نورهم يلوه الله وجاء جلوه الله نورهم فأنتو أجل لهم توصيهم لسلكت نور مسدرهم لشعلنا مسد لمريحنا فأنتو كل هالجزن متقاقاتنا شفعون ما عنجهم مولاهم ولهم لشفال لكن محمد بدام خد أسلفال عجل ما جل الله صلاة الله وسلامك على وجهنا اللهم صل على محمد عجل ما جل الله صلاة الله وسلامك على وجهنا اللهم صل على محمد عجل ما جل الله صلاة الله وسلامك وركب النبي صلى الله عليه وسلم عندكم على الله وبارك على قدر خلق يا قدر صوت قدر قدر يا نبي الله يا نور يا ضرو يا نبي الله يا نور يا ضرو أنت أجلهم يا مغفرة وجزاء يجنب يا خيرون صلوات كن لبكن أنت إشان وقدام تقارن ونجمع الله إشان كل كرر وجبره يا حبيب بطاقم بماتان جوام جربنا لو انجل بشتان درسني نبي من درسني انا الفهم مي حسابي تقال زم بني لاي كبتام وين بتام فقدني يا در انديان شاتتني تانتو تمجنكون يبانتو بذاتهم بزنا تايم لي يا زاني جتاهم يريدان دمو بانتو كجلال بشفاعتهم يا خير خلق الله يا خير الاخيار فأنتم مجنا الله تشرق الله تشرق الله تكفو كدرا السلام عليكم سيدي جتايم أنت أجل لهم ويقاشين كنتين يا نبي الله ملايم عندك قلبتين قوايم أنت يا الله وجاجين أنت يا الله حبيب أدرقين يموين عادل ما كان الله سلام الله يوجد اللهم صل على محمد
أجربات إلا صلاة دائمة بالله وجنا اللهم صل على محمد أجربات إلا صلاة دائمة بالله وجنا ورجوا النبي صلى الله عليه وسلم أرجو دراسة بتاع مفتاحه لخلق فرجع لمخلوق نجا نرجع لهم يكرم صفاته أن يمام وجه ذكرهم مالته عدن جبت على بزود الكاموته يا الله باريا خلو تخلص ما غير يا جنته بانتو جاي تنفنا ويام مالركته كمو هاجن لمو يعتنا قرت يوم كيف رجعته كبروا قاري متكار وياه فوجته وينو تكار وياهنا لخلق ملاجهم كشنقلنا هتنا يتكم ما يتطبقون كبر حضرهم يا خير خلق الله ينما درا عدلون كاسكاكر فربيتاتهون عرشراي قبلين بيادراهون عندما تمان الله شفاعة العظمى لواي النساتهم عدراجين يازنين دالجنجتهم عدراكم أدي يكجلكهن وجاجم تلاسهم طلوين شبتهم مكم توقوا عندهم أفرجنا جميعا حزبين جنجتنا عادين ما في عند الله سبحانه دائمة لواي مجينا اللهم صل على محمد آل محمد صلاة دائمة لواي مجينا اللهم صل على محمد آل محمد صلاة دائمة. السلام عليكم أحمد يا مصطفى ذكروا قلب يا صفا يا رجال طوافا جلت فك جلال بانت ذكر ساسسو يجلمو قلبي يتربسبسو بزنة عينه يوني بمراحمه وانجل انجلاتون يتايسلهم السلام عليكم نبي مزملو عندي عم تجلم تاخرون تاولون نبي يذكرهم صلوات كلهم يشرع لنا البشر يقولوا عادل ما في علم الله صلاة الله بطن لوان مجد اللهم صل على محمد عادل ما في علم الله صلاة الله بطن لوان مجد اللهم صل على محمد عادل ما في علم الله صلاة الله بطن وانجل يسكروا يخونوا حيارا بانتو يترك الذي أكرم الوران إن أنتم أنا جهم يمال تأثروا للنسابة بقدروا قيدين وجاجتهم ما برنابوني زواح مجامل يون وأن يبتع كره لجات تكوشي لو انجل رهن نبيت أنت بكر جد أجلد من الله يشن شان الفين الناس تاسرين يرسل لنا أن تعتقلين يوم انجل ما جاء تركاتكتين أنت هنا نجي أزان يجتاين يعني هم أبلا سايا جلهم وين كمحمد بلا لمر وجاجهم مارن يجان الله يتايفاك عادل ما كان الله صلاة الله يتاين بالوعي مجلنا اللهم صل على محمد عادل ما كان الله صلاة الله يتاين بالوعي مجلنا اللهم صل على محمد عادل ما كان الله صلاة الله يتاين أجره النبي شفاعتهن دارم لا تسبين قبل كان قال عندي من لو وشجنا وين من سنجلتا تاوين وين يا نبي يا رسول الله اللهم وين كلتان يسلمت نيالا كسبه يالكون واي من يجمع نبر أنتم تكتي يتاين ما يتن እንዲያው ቀረሁ እንጂ የገፋይ ቁልቁል ተንሻተተ አሁንም ያነዲ ተልቀው ተሰሙኝ ናዘር ይጨለማ ወጣባው ወሰነኝ መንገተው ቋርጦብኝ ተንቀማል ቆብኝ አደራ ነዲ ወይ ደረሰልኝ ጀንጎትቶኝ በዚሁ እንዳልሰግድ ጫባ እንዳይወጠኝ አደረ ቆዴም ቆንቀረው ተሸርኩኝ ወንደም መላሳኛው ሊያውም ተለች ያንተ ዝክር ብቻ ነው ምን ይጫጫዋች አንተ አይደለሁም ወዲዋ መድኃኒት የኔ ሽማግሌ ቀድሞም ተንጠለጠል ዛሬም ተንጠልጥዬ ቀድሞ የፈጠረውን ከዙሩ ተመልሶ ተራህመቱ ባሪ ለምስኪን አዛለው ድሃ ቆባባሪ ዛሬ መሰለሞት ከቶ ማንን ይሆን ዛሬ መዘይሮ ተከቶ ማንን ይሆን ምንም ዞልረኝ እናንተራ ይሆን አብደረ ከእንግላ ከላከላ ይመሰል ድራሚ መልግላ اللهم صل على محمد عادل ما كان من الله صلاة دائمة بدعاء وجلال اللهم صل على محمد عادل ما كان من الله صلاة دائمة رحمة جنة الله وجب بعشب كل في جنة مولا وجعلت صلاة له بشكر كنت باسا كلا وجيت عن نزور لم من وجه الله يا خير خلق الله بيديكم ولن جبرائيل قال يوتهم يعراجهم
أوصل قوله جوهل أمبالاجين يتولد خير البرية حضرون البرارات مبيتهم آسيانا مريم حوانا ساردتهم يتولد خير البرية من دين جدرائهم من عجائبتهم عيننا تاتون وجار خلافته تجلى رجلنا وديو تمريته من دين جدرائهم من عجائبته جمعت طرفة العين يقوى فوته جبرائيل تاقفوا بنوريته تسهم أصوف أمتهم الله كائنات يتولد لك محمد مصطفى ملائكة حضرهم وصفا صفا شهيطان الزاقدين جمتنا تطفا نبر قريش بشين سيادة فاشاك فافا نبيك ولدون روب يابران ملواقر تاجة شامل تبسران نجم جزايا واندي ذات وجه ولد بنور تشاملهم مريض زبطال لا حياة وظلوم إذا ما جل الله فلا تدعم تنجل من ملك الله اللهم صل على محمد إذا ما جل الله فلا تدعم تنجل من ملك الله اللهم صل على محمد إذا ما جل الله فلا تدعم تنجل من ملك الله كرمان بانتو كلو لم يمن لشيء كتبات سمايا وطمن يجي أفرما إلا لزوز من مالجين كتاون تغازو تمن تهدلاي كسنين داللم الله جباباي تمويا نوتاو بيا ورقاتو بكتابو كترن تعالى سمايا وقالي جتاون يسرن تعالى مبجد نبر شروحو بجتاو إراجع بقدرو بيزاو عايشون عند قاغو مانو يتجزاو يتسرو يتون جنة الوكلا جنة الفردوس مسنجدو جمع حجرة الكرسي بيتما تانيوهون يعجر حصبا يحضران فاتن أجسكيو تمان يخلون درسون عاجر ما جل الله نملك الله اللهم صل على محمد عاجر ما جل الله فلا تجعل مسلم نملك الله اللهم صل على محمد وجاءت سمتا حبشا شهادة راجل صابني أحمد القريشي من نوبات الرقعين مدرون كبداون مدينة سور بيرقتنا مدينة وردو سمكة هجر تاو بكر قالا ميسراني بلال جلال جمرو بعدين جتوا باملاك بوان المتحال كجوين كانوا بفلانجي بسوال عند جزر اللي يباكه أما ويفعل يمجوه له يا خير خلق الله الدنيا جزني تعين الناس ساخر تجن ما جنين يا خير خلق الله وين جزني يا وين جلارم كان جادر رجني ويدرس لنا ابن العرنان تشيطان امتصف تشرني جن بسم الله وبسم محمد تزيح قرطا على شرنيا قمادي عدل ما كان لله صلاة دائمة بدعاء وجنة اللهم صل على محمد عدل ما كان لله صلاة دائمة بدعاء وجنة اللهم صل على محمد عدل ما كان لله صلاة دائمة بدعاء